اجي عمرك سولتي راسك علاش الذباب كيبقى يفرك او يحك الاطراف ديالو بهذه الطريقه؟ واش في راسك بلي الذباب واحد من انقى انواع الحشرات؟ هادشي مفاجئ ياك؟ اجي نعرفوا علاش. خاصك تعرف باللي راه الذباب ما مسوقش للنظافه ديالو، ولكن الذباب عنده في الاطراف ديالو واحد الشعيرات سميتهم بوليفيلوس، كيكون لاصق فيهم واحد الماده لزجه بحال الشحمه، والذباب كيستعمل هاد الاطراف ديالو في بزاف ديال الحوايج. اول حاجه هاد الماده كتساعد الذباب انه يقدر يتمشى فوق الاسطح الملساء بحال المرايات او الشراجم ديال الزجاج. ثانيا الذباب كيستعمل هاد الشعيرات باش يذوق الاكل تماما بحال اللسان عند بعض الحيوانات. وثالثا هاد الشعيرات ايضا عندهم الدور ديال البوصله، لان الذباب كيحتاجهم فاش كيكون كيطير، لان الدور ديالهم بحال المستشعرات حيت كيستعملهم باش يعرف راسو فين كاين ويكون متوازن. ولان ديما كنشوفوا الذباب في اماكن اللي كتكون مسخه، وهذا الشيء اللي كيأثر على الاداء ديالهم وكيخلي الذباب غير قادر على انه يوقف فوق الاسطح الملساء او لا يذوق الطعام او لا يعرف يطير مزيان. فبالتالي الذباب كيكون عنده حل واحد الا وهو ينقي في الاطراف ديالو طول الوقت، وداك الشيء علاش ديما كنشوفوه كيحك او لا يفرك الاطراف ديالو دائما. وهنا وصلنا لنهايه ديال الفيديو. الا عندكم شي سؤال بغيتونا نجاوبوا عليه اكتبوه لنا في التعليقات، وما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب وتشتركوا معنا في القناه. تهلاو.